السلام عليكم زبائن شنزل للمفضل. وصول وجبة جديدة بتاريخ 10/4/2022، جهاز ريدمي 5 Plus شركة شاومي. طبعا الجهاز أصلي شركة. ذاكرة الجهاز 32 مثل ما موضح، اندرويد 8. الجهاز يجي نظافة 100%. ملحقات الجهاز شاحنة طبعا ويا عينياته، والحافظة مالته كذلك حافظة جيلاتين. الجهاز يجي package كامل. العدد 67 قطعة، البيع الكمية كلها. سعر القطعة 60 دولار، البيع شرط الكمية كلها.